يا عمري يا ابني، وينك؟ طيب حياتك يا أخي. حياتك الباقي. يا أخوي، بتعرفوا ليش فجروا هالبيت بالذات؟ الحكومة ما بدها يانا نتعلم صح. هدول أعدائنا. وينك يا ابني، وينك؟ بس شو بدهم بهالولاد؟ يا ابني. بس هلا بين إنه الدولة عدوها هو الشعب. يا ابني يا حبيبي. الحكومة ما بدها تعلمكم، هي ضد دينكم. راح ابني راح. ما بدها أي شيء لصالحكم. زيدان عم يحكي صح، والإثبات هو السلاح اللي تفجر فيه البيت، هذا سلاح الحكومة. معك حق، الشرطة هجموا وقتلوا أولادنا لما رجعوا من الجبل. ليش ليقتلوهم طالما سلموا حالهم؟ شفناهم بعيننا كيف قتلوهم. يا أخوي، لازم تعرفوا مين عدوكم. نحن ما بنشتغل غير لصالحكم، عم نحارب مشانكم انتو. إذا كنتوا أصحاب.